Bonjour, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Kouchi bkhir ala khair, moi ça va très bien, alhamdoulilah. Aujourd'hui, je vais partager avec vous la recette de pâte à pizza à base de blé complet, donc بالدقيق الخالص الكامل. هنايا عندي غادي ندير جوج زلايف من هذا القياس ديال الزرع. غادي ندير معاهم واحد المنسمات باش تجي لاباط بنينه. دونك دابا باش تجي هشيشه غادي ندير فيها كاس ديال دانون مسوس وزيت البلديه و نيدو، جوج معالق كبار ديال النيدو. باش نسموها غادي نديرو الثومه. درت هنايا عندي جوج دريسات صغار ديال الثومه، شويه السكينجبير، شويه ديال الابزار، شويه ديال الحار السودانيه حاره، وشويه ديال الفلفله فلفله حمراء تحميره باش نعطيوها واحد اللون ذهبي، الزعتر وخنيشه الخميره ديال الدرهم غادي نستعملوها كامله، خاصها تكون خامره مزيان. دونك غادي نجيبو الاناء اللي غادي نعجنو فيه. دونك دايره ديجا الزلافه الاولى، دونك زدت الزلافه الثانيه ديال الزرع اللي غادي نستعمل اولا د لا فارين كومبليت. غادي نزيد عليها دونك كاع دوك المكونات اللي عندي. غادي ندير دابا الخميره، الخليشه كامله ديال الخميره، نكب عليها شويه ديال الماء نخليها في جنيب، ونحط باقي المكونات ونبدا نعجن فيهم. ان فيت هاد لاباط هادي ما كتحتاجش اننا نبقاو ندلكو فيها بزاف، لاننا كنستعملوا فيها كميه كبيره ديال الخميره، كنستعملوا فيها كذلك دانون مسوس وهذاك النيدو اللي كيعطيها الطراوه ديالها. حنا كنعرفوا بان ملي كنستعملوا هذاك الزرع اولا لا فارين كومبليت، كل واحد كيفاش كيسميه، ملي كنديروه بوحدو فهو كيجي قاصح شويه جينيرالمون. واخا كنبغيو نعجنوا الخبز كنزيدوا معاه فرينه بيضاء ولا الفينو باش كنرطبوه. في هاد لا بيتزا انا غادي نديرها غير بهذا النوع هذا، لي يعني لي pour des raisons de santé، pour des raisons de santé، لأغراض او لمشاكل صحيه. فغادي نستعملوا غير هاد الزرع. فوالا دونك على راسو بوحديتو. غادي نزيد دانون مسوس جميع المكونات نيدو المسخون، وغادي نعجنوها فريمون مرخوفه. غادي تجي يعني الماء راه غيكون زايد عليها بارابور لشي عجينه نورمال اللي كنديرو فيها الفينو اولا دقيق الحلويات اللي كتكون شويه مجموعه وكتكون دغيا كنقدروا ندلكوها. فهذا غادي يجي مرخوف بزاف. غنبقاو حتى من بعد في ليطاب الثانيه، وعاد غادي نبداو نزيدو عليه شويه ديال الزرع بشويه بشويه. دونك غنديروا هاد ليطاب الاولى ونخليوها فريمون العجينه مرخوفه مزيان، ونغطيوها ونخليوها تختمر المده الاولى، ومن بعد من غيضاعف الحجم ديالها غنعاودو نحلو عليها وغادي نعجنوها ونزيدو عليها يعني نزيدو عليها واحد شويه ديال القمح حتى تجمع لينا بالكامل. نقدروا زعما كون بليس فورمي اون بول باش نقدروا انها تعجن لينا وتجمع لينا. للاشاره في هذيك الزيت البلديه ما غاديش نزيدوها كامله من الدقه الاولى، غادي نديروا واحد شويه في الاول. من غنكونوا مره بعد الاختمار المره الثانيه غنعاودوا نزيدوها واحد شويه نهجنوها به، فكمسا كتشربها احسن وكتجي طريه اكثر. فوالا دونك غادي نخليوها هكا مرخوفه كما كتشوفوا، ونغطيوها بواحد البلاستيك غذائي، نخليوها في شي مكان اللي هو دافئ اولا سخون اولا وسط الفران اللي يكون دافي مسدود عليه باش تختمر لينا دغيا. ونعاودو نحلوها للمره الثانيه، نخرجوا من هذاك الهواء اللي فيها، ونبداو نزيدو عليها القمح بشويه بشويه حتى تجمع لينا، حتى تجمع. ملي كتشوفوا دابا فهي مرخوفه بزاف ميمكنناش ندلكوها اولا نطلقوها. من هذه الطريقه هي اللي كتخليها انها تجي هشيشه، ومالغري لو فيت انها مصوبه غير بالقمح ما كتجيش نهائيا قاصحه، وكتجي رطبه لدرجه انها يعني تفرسس ولا هشيشه فريمون رطبه وهشيشه غير بوحديتها. فوالا دونك بهذه الطريقه هذه غادي نديروها دونك لمرتين. المره الثالثه هي اللي غادي يعني غتختمر مرتين، والمره الثالثه هي اللي غادي نطلقوها على سطح العمل باش نشكلوا منها يعني لا فورم ديال الاناء اللي غادي نطيبوها فيه على شكل دائري ولا مربع على حسب اللي عندكم، وعاد نديروها طيب. فكما كتعرفوا هذاك القمح فهو كيكون شويه كيتلصق، فمن الاحسن انه من نبغيو نديروها نطلقوها ندهنوها بشويه الزيت ونرشو مزيان القمح فوق سطح العمل او فوق ورق الطبخ قبل ما نطلقوها.
انا غنوريكم هذا الشيء يعني بالمراحل بالتدقيق. غنخليها يعني على جنب باش تختمر للمره الثانيه. ونبدا في تحضير الحشو كيبقى على اختيار ديالكم، كل واحد وشنو كيبغي يدير الحشو ديالو. انا كيعجبني ندير البصله يعني بكميه وفيره. سورتو ان كاع هاد المكونات انايا فدايرهم بلا ملحه. البصله كنديرها باش تعطيني بلوس دو غو كوم اون دي، بلوس دو غو سكري وشويه ديال الحلاوه، وكتبن لينا هذيك لا بيتزا ديالنا لان حتى شي حاجه ما فيها الملحه. فكندير نص الكميه ديال البصل كنديرها في مقيله كنشحرها بشويه زيت العود وشويه ديال الابزار، والكميه الثانيه كنخليها خضراء. صافي ملي كنزول هذاك البصل كيتشحر كيدبال كيولي اللون ديالو ذهبي، كنزولو في نفس المقيله كندير لي شامبينيون. انا جينيرالمون جوتيليز لي شامبينيون فري، لي شامبينيون دو باري. ميم متوفرينش عندي، كانت عندي غير اون بواط دو كونسيرف دونك هي اللي استعملت. الا كان طري من الاحسن. وتقدروا بلا ما تشحروه ديروه خضر نيشان. ديال العلبه انا شحرته عاوتاني في نفس المقله اللي كانت فيها البصل. زدت فيها غير شويه ديال زيت العود، زيت البلديه، وخليتهم كيتشحروا هما مع واحد الغبيره ديال الابزار. صافي دونك غادي نزول كلشي. لا صوص طوماط راكم عارفينها، يا اما كتستعملوا المعلبه يا اما كديروها طريه. انا صوبتها طريه لان بفعل جوستومون لو فات انها ما خصش يكون فيها الملحه، ما خصش يكون فيها السكر. فكنعرفوا هذوك اللي كيتباعوا في اون بواط ديال الزاج اولا ديال البلاستيك تيكون فيهم السكر، تيكون فيهم الملح. فانا استعملت مطيشه طريه صوبتها. و دونك وجدت جميع المكونات ديالي اللي بغيت ندير بهم الحشو، خليتهم على جنب. ودزت باش نطلق لاباط ديالي. كندهن يدي بشويه ديال زيت البلديه باش ما تلصقليش في يدي. كنفشها من الهواء اللي فيها، كما كتشوفوا فهي خمرات مزيان. صافي كنقسمها على جوج، وكندير واحد لو بابي كويسون كنرش عليه شويه ديال القمح ولا الدقيق الكامل. وكنبدا ايطالي لاباط. في الاول كنديرها غير بيدي، ومن بعد كنحاول نرققها مزيان بالمدلك سورتو الجوانب، لانهم هما اللي غادي ندير لهم الحشو بالفرomage. فهاد لا بيتزا كما قلت لكم سي اون بيتزا فاصون تشيزي كراست. دونك الجوانب ديال لا بيتزا كلهم غادي نحشيهم الفرomage اللي يعجبكم اللي متوفر عندكم. دونك انا غادي نطلقها مزيان، نرقق ليها الجوانب ديالها باش ما يجيونيش غلاط. صافي ونقلبها نيشان في لو مول اللي غيدخل ليا الفران. دهنتو بشويه ديال زيت البلديه وقلبتها فيه. كنقلبها دونك في لو مول. كنعاود نقادها الا كانت قطعت ليا من شي جهه ولا جهه جات خارجه على اخرى. المهم باش ان الجوانب نخليوهم طالعين باش يمكن لينا اننا نديرو فيهم الحشو ديالنا ديال الفرomage، ونعاودو نقلبوه عليهم باش نزيدو. فانا هنا اختاريت ندير 3 ديال الانواع. غادي ندير الجبن المربع كيري، غادي ندير جبلي بالاعشاب، دونك جبن بالاعشاب المناسب بالاعشاب، وغندير دي ترونش دي مونطال اللي غادي نقطعهم قطع صغيره. فغادي نبدا بجبلي بالجبن الطري ولا شنو ما عندكم نتوما. ماشي وزيت با نيت با اوبليجي باش تستعملوا هاد الانواع هادي. الجبن المربع وي كيجي زوين وكيعطيها يعني كيجي كريمي لداخل. انا ما كنبغيش ندير بزاف داك الموتزاريلا وداكشي زعما كيجي معلك وكيتجبد باسكو كيجيني فيه غير المنظر ما فيهش لو غو. باغ كونطخ هاد لي فروماج هادو فكيجيو تري بون وكيعطيو واحد المذاق هائل لا بيتزا، وكنسموها بواحد الشكل اللي هو زوين. الوغ دونك غادي نبدا بجبلي. غادي ندهنو في الجوانب بالاطراف ديال لا بيتزا ديالي. موراها غادي نقطع هذاك الفرماج المربع كيغي الطريفات، وغادي نديرو حتى هو دونك فوق من هذاك جبلي في الجوانب. في اخر المطاف غادي ندير هذوك لي طرونش دي مونطال ولا لو غودا ولا فرماج حمر اولا اللي عندكم متوفر. ديروه في الجوانب فوق من هذاك لي تخوا لي فروماج اللي درتو من قبل. وغادي تبداو تسدو دوك الاطراف، تجيبوهم للداخل وتسدو. الا تقطعت لكم شويه من شي بلاصه هذا شيء عادي، لان العجينه ما فيهاش الفورس ما فيهاش الفينو، فيها غير القمح الكامل. فعادي انها تقطع لكم شويه، غير تحاولوا تلصقوها راها كتشد وما كيخرجش الجبن. اللي ما بغاش يستعمل القمح الكامل وبغى يدير الفينو مع الفورس
فكي يدير بحال هنايا انا استعملت جوج زلايف ديال الدقيق الكامل. يمكن لكم ديروا زلافه ديال الدقيق الفرش مع زلافه ديال الدقيق الفينو. مي انا بغيت نديرها بطريقه صحيه، وسورتو كنتبعين واحد الريجيم يعني ناقص نص سكر وبلا ملحه. فهذا هو بالنسبه لي يعني الانسب في هاد الحميه الغذائيه. الوغ كيما شفتوا انا جمعت الاطراف كاملين. واخا كيبانوا لكم طالعين هذاك راه ماشي منفوخ، راه ما كيجيش معجن، راه سي باسكو خصوصا انه لو فرomاج دونك شاد واحد المساحه، سي بور سا كو كيبان لكم طالع. حنايا غادي نثقبوا غير الوسط، نخليو الجوانب ما نثقبوهمش بيان سور باش ما يخرجش لو فرomاج. غادي نثقبوا الوسط مزيان، وغادي نبداو نديرو في لا غارنيتور ديالنا ولا في الحشو ديالنا. كما شفتوا انا وجدت دونك عندي لي زانغريديون ديالي: لا صوص طوماط، البصيله اللي هي شحرت قبيله، لي شامبينيون، البصله خضراء، طريفات ديال الفلفله مقطعه دونك خضراء وحمراء مقطعه الى مربعات صغيره، شويه ديال زيتون كحل، اي الثوم من النوع الجيد. فوالا دونك راكم عارفين لي زيتاب. لا صوص طوماط هي الاولى، موراها كتحطوا لي زانغريديون ديالكم اللي بغيتو. انا استعملت الثوم، فيمكن لكم ديروا الكفته او يمكن لكم تكتفيو بالخضر. تقدروا تزيدوا عليهم القرعه خضراء، دوائر مشحره او طيبه في الفران. تقدروا تزيدوا عليهم الدنجال الا بغيتو ديروا اون بيتزا فيجيتاريان. كوم فو بوفي ميت دو لا شاركوتري اللي بغيتو. كل واحد كياخذ لا بيتزا ب... يعني بلي زانغريديون اللي كيحب واللي كيبغي. دونك انا فوالا حطيت لا صوص طوماط، البصله، لي شامبينيون، الفلفله. غادي ندير فوق منها الثوم، لو فرomاج غابي والزيتون. كنت باغا ندير فوق منها شويه ديال الزعتر محكوك مي نسيت، مي سي با غاف باسكو لاباط اصلا معجونه بالزعتر وراه طالق فيها مزيان. هذيك لاباط راه تاكلوها غير بوحدها. بالمنسمات اللي درنا راه كتجي رائعه وبنينه بزاف. وكندخلوها لو فور، يعني ميزاننا تقدر تاخذ واحد 15 ا 20 مينوت. نراقبوها ونخرجوها من الفران. نتوما كتشوفوا كيفاش كيجي القوام ديالها. انا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا لا غارنيتور في الوسط كيفاش كتجي. دونك كوم فو بوفي لو فوار، في لو فرomاج كيجي كريمي في هذاك لو كونطور. الوليدات الصغار اولا لي بيرسون اللي كيجيهم ناشف وكياكلوا لا بيتزا الوسط وما كياكلوش الجناب، بهذه الطريقه هذه غادي ياكلوا لا بيتزا كامله، ما يبقاوش لكم دوك الطراف ديال الجوانب كيلوحوهم ولا ما كياكلوهمش. وكتجي رطبه بواحد الشكل اللي هو هائل، ويعني في واحد المذاق اللي فيها زوين بزاف وصحيه. فوالا دونك سا سرا تو بور اجوردي. انا شاركت معكم الوصفه ديالي ديال البيتزا بالقمح الكامل. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. الا بغيتو عندكم شي اراء او شي افكار ديال اطباق او دوطخ ريسيت كو فولي كون فاس انصامبل، نيزيتي با مي ليسي سون كومونتير. خليو لي في التعاليق الا بغيتو شي وصفه ولا شي حاجه تبغونا نوجدوها ولا نشاركها معكم في القناه ديالي. ما تنساوش الاشتراك وتبارطاجيو مع الاصدقاء ومع الاصحاب باش يعطيونا تاهم الاراء ديالهم في هاد لي فيديو في هاد لي غوسيت. فوالا كنتمنى ان نلتقي بكم عن قريب. Restez connectés, restez abonnés, n'oubliez pas de liker et de partager, et je vous dis à très bientôt. Salam.